Good morning حبايبي صف ثالث. How are you? Hoping that you are fine. Today is Sunday. What's today? Today is Sunday. What's the date? The date is the 20th of December 2020. Please open page 44 from activity book. عندنا هون vocabulary match يعني صل. لاحظين ال C مع ال H تلفظ تش تش، حرف تش، لا تنسوا. Each word with its antonyms. Okay، عندنا ال antonyms. طبعا هذا اكيد اغلبكم حلوه يعني، لانه كثير يعني وحفظناهم احنا قلنا وعملنا فيديوهات عشان تسميع ال antonyms. طبعا مش كل الطلاب بعثوا لي ال antonyms، يا ريت باقي الطلاب اللي ما بعثوا لي فيديوهات يبعثوا لي، okay، عشان بدي انزلها على الفيس. عندنا beautiful، مين يقول لي ايش ال antonyms تبعها beautiful؟ What is the antonyms of beautiful? Very good. D, ugly, excellent. What does it mean beautiful? يا جميل. Ugly قبيح. Good. عندنا lazy، lazy، ايش ال antonyms تبع lazy؟ Lazy hard working. Lazy يعني كسول، ايش عكسها؟ مجتهد، hard working مجتهد. طيب slow down، slow down، slow down sorry، hurry، hurry. Slow down يبطئ، hurry يسرع. عندنا rude، rude، مين يقول لي شو ال antonyms ل rude؟ What is the antonyms of rude? يلا. Very good. Polite مؤدب. يلا عندنا clean، clean، ايش ال antonyms ل clean؟ Clean ايش ال antonyms؟ Very good. Dirty, excellent. طيب نشوف هون dry، dry معناها جاف، ايش عكس الجاف؟ ندور عليهم في الكلمات، وين عكس جاف؟ Dry. Very good. Wet مبلل، wet. Okay، عندنا هون future، ايش عكس future؟ Future شو يعني future يا ثالث؟ Excellent مستقبل. ايش عكس المستقبل؟ الماضي اللي هو past. Very good, past. يلا عندنا give معناها يعطي، give يعطي، ايش عكس يعطي؟ ايش عكس يعطي؟ يأخذ. Very good. Take يأخذ، excellent. طيب ايش عكس stand؟ شو يعني stand يا ثالث؟ Stand up، sit down. Very good يعني قف، شو عكسها؟ Sit, excellent. عندنا the last one remember، remember ايش ال antonyms تبعها؟ يتذكر، شو احنا عكس اللي بيتذكر؟ بينسى، شو معنات ينسى؟ Forget. هاي احفظوها كتير، هاي forget احفظوها كتير لانكم بتنسوها، بتنسوا كتير اشياء نعطيكم اياها وبعد فترة لانتم ناسيينها. طبعا مش كل الطلاب، بعض من الطلاب، اقلية يعني. Okay يلا نعيدهم مرة تانية. D beautiful، B lazy، A slow down، E rude، C clean، I dry، F future، G give، J stand، H remember. Okay حبايبي، حلوا لي التمرين. طبعا ان شاء الله بكره درسنا رح يكون عن ال past simple. هلا في طلب بدي اطلبه منكم لل past simple. تتذكروا الدرسين اللي اعطيتكم اياهم، كنت اقول لكم حطوا مربع على الكلمات، حطوا مربع على الكلمات. هلا هذا بدنا نشتغل فيه، بدنا نطول كل الكلمات اللي محطوط عليها مربع. Okay، لانه اغلبها يعني هي موجوده عندنا هون، بس عشان هيك كنت انا اقول لكم كل ما نقرا بفقره الدرس اقول لكم حطوا مربع، حطوا مربع. بدنا نعمل مراجعه لكل درس عشان نفهم ال past simple. I think اني اعطيتكم اياه انا باول السنه، ال past simple الماضي البسيط. Okay، فبكره ان شاء الله حصتنا رح تكون رائعه جدا، رح ننبسط فيها في ال past simple. طبعا شايفين قديش عليه حل، هاي الصفحة وهاي الصفحة. هذا بس ناخده، طبعا بدكم تحلوه انتوا لحالكم هذا. Okay ماشي حبايبي. Okay, see you, I love you, I miss you, bye bye.